سي عثمان. واش كاين تاني؟ راك تعرف فقراء ولا انا سي عثمان، والله العظيم غير دورو ما نساه. انت دايما هكذا، صح عندك زهر جيت نحبك. شوف نعطيك 200 ما نزيدلكش. هاك. واش يديروا لي يا سي عثمان؟ والله غير والله ما يكفيوني، والله انا حلفتك والله ما يكفيوني. خلاص خلاص خلاص، زيد لك 100 بصح الحصان اللي هضرت لي عليه. تهضر على العود الازرق؟ ايه. انا ندبر راسي، هذاك عليا، ما تكسرش كاع راسك يا سي عثمان. ياك. يكثر خير. واش بك يا خويا تبع فيا حتى لهنا؟ يا اخي قلت لك العشية، قلت لك ولا ماشي دراهم من الناس يتسلي دراهم، روح تربح. صح. يعطيك الصحة سي مولود. الله يسعدك. على خير. صحة سي مولود. صحة سي مولود. واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. كاش سلعة مليحة سي مولود؟ كاينة غير هي كيما راك تشوف. ça va. كاين كامل واش نحب. هاك. وجد لي كامل واش راه كاين موجود هنايا. وما تنساش 2 كيلو كاشير و2 كيلو pâté. 5 كيلو بيفتاك، 3 كيلو côtelette، 2 كيلو كبده، gigot، 2 كيلو لحم مرحي، 5 قلوبه، ما يكون غير خاطرك. سي مرزاق، حقا عندي 2 فاتورات ماشي خالصين هنا عندي. والله غير صح. ما جاش عثمان خلصك؟ ما جاش، قال لي نجوز السمانه الجاية نخلصك، ما جاش يخلصني. ورتو les factures؟ معليش، غدوة الصباح أنا نجيب نفسي نخلصك. ما يكون غير لا خاطرك سي مرزاق. سير بيلو. نبيلة، حقا نسيت باش نقول لك كاع، غدوة انا رايح لوهران. تقعد بزاف؟ يومين ولا 3 ايام، شي حاجة. واش تحب نوجد لك؟ ما تشقيش روحك، ال costume ال gris وواحد 3 قمايج ولا ما طولش بزاف. ما عليه، من بعد نحددهم لك ونحطهم لك في الكابة. ايوا صح. مختار، حبيت نقول لك واحد الحاجة. ديتي واش كاين؟ قلت مادام راك رايح mission، واش تقول لو كان هاد اليومين ندوزهم في دارنا؟ هاي معليش، غدوة الصباح كي نجي رايح نديك معاك. صح. ça va؟ دوك بقاي على خير. بسلامة. اسمع، راهي 11:05 وزينو نتاعك مازال ما جاش. ما تقلقش روحك يا سي عثمان، زينو كيعطيني كلمة يجي، غير ما تخممش. ما تقلقش ما تقلقش، على بالك القلقة ودعوي الشر ما حبوش يخطوني. تصور هذه 12 يوم وانا نخسر في البوكير. ها هو ها هو، هذه فيها إنا. هو يا سي عثمان بلا شك كاين واحد يتبع فيك بالعين. وقيلا عندك الحق. تعرف علاش؟ على خاطر نهار الاول كي لعبت معاهم ربحت، بصح من ذاك التاريخ خسارة من روح خوتها، خسارة من روح خوتها. ما يكون غير واحد من جماعتك يتمنى لك غير الخسارة ديالك. بصح شكون البنادم هذا؟ ما يكون غير واحد من الجماعة اللي تلعب معاهم يا سي عثمان. جماعة، وانا كيفاش رايح نتعرف عليه؟ وانت علاش تحاول تفهم شكون؟ المهم تعمل عين اللي حسداتك، وهنا يا سي عثمان ما يسلكها غير الطالب. طالب؟ وعلاش انت تعرف كاش واحد؟ نعرف زوج، بصح ما طاوهمش يا سي عثمان. كان واحدة الناس كاع تشكر فيها، هي اللي تضرب لك في الكارطة وتقول لك واش كاين. يا موح، هذه لازم تديني عندها. ايه بصح لازم نشوف جارتي، هي اللي تعرف وين تسكن. بصح كان حاجة لازم تحبس البوكر. ها هو يا موح، انت راك تطلب مني المحال. تيرسي والبوكر ساكني في دمي. على بالك. انا خسرت بزاف دراهم ولازم عليا نردهم، لازم عليا نخلفهم. وانت هيا قول لي، انت تقدر تحبس القمار على العواد؟ شوف يا سي عثمان، انا عندي مرض واحد، بصح انت عندك زوج، tiercé والبوكر. ها جازينو، ها. السلام عليكم. صحة صحة. مبروك عليك خويا. يبارك فيك. وشنو وقيلا؟ قاسها يا سي عثمان، قاسها. ايه. عطينا 3 مليون. 3 مليون، صح عليه يا خويا. صح عليك. مبروك عليك. شوفوا حاجة من عندي صغار. بصحتكم علاوة. هو بريك يا حاج. بصحتك. الله يسلمك. سمحوا لي على كل حال اني طولت عليكم. المهم كي جيت. الله يحفظك خويا موح، ربي يحفظك. ريح، هذا هو السي عثمان اللي هضرت لك عليه. الله يبارك، معرفة خير خويا. على السلامة، على السلامة. شايفك على كل حال بصح من بعيد. صح. والف نشوفك في ال champ de courses. موح. دايما مع موح. وزينو كاش tuyau صحيح جبت لنا اليوم؟ تتمسخر موح. tuyau تاع الخطرة اللي فاتت ماشي مليونير. تهضر على عود الازرق. راني نهضر على الازرق كاع، ماشي دخل في المرتبة الاولى بكاو عليه الدم اللي ترفيس يا موح. على بالك بلي داك النهار تنعفست ليا خويا زين، سي عثمان ما جانيش والدراهم والله ما كانوا عندي، malgré ما كنت ندير لهم كاع الشكاره داك النهار. والله راحت لك الحصة يا سي عثمان، راحت لك الشكاره من تحت نيفك، واسمح لي على كل حال. واش عليه، واش عليه، ان شاء الله مخلوفه. واشرب زينو. كالعادة قهوة bien serrée. قهوة جبنا قهوة bien serrée. انا نخلصها موح من عندي اليوم. من عندك يا خويا زينو، يعطيك الصحة يا خو، قصتها مليح يا مان. قهوة جي. Alors خدمتي شوية؟ Ça va، بصح malheureusement طاح لي le sujet اللي ما ريفيزيتوش. وانتي؟ Ça va. وشنو l'examen تاع العشية؟ انا خايفة منه بزاف. تعرفي انا كانيت والله العظيم. شوفي دوك نروحو ناكلو حاجة و le temps نوليو نريفيزيو. ما نروحو ما نشقاو، انا جبت معايا des pizzas ناكلو هنايا هكا باش ما نضيعوش الوقت. والله العظيم غير نستعرف بك، انت خممتي لها. شدي. صح. بنينه، من شريتيها؟ اشتغل عند واحد هنا في التورنا. شوفي كي نكملوا les examens je t'invite نروحو ناكلو عنده. ان شاء الله. بصح برك يا ربي نخلصوا هاد les examens، راني بديت نعيا. ماشي les examens اللي عياوك. قولي لها كي مقلقة وقتاش تلاقاي مع هذاك رشيد؟ يما على فريال، شحال تحبي تدخلي روحك. حقا كاش خبر على هذا رشيد؟ Mais bien sûr، يعيط لي كل يوم من باريس. Ça veut dire متوحشك. Et comment؟ السلام عليكم. سلام. درت مليح كي جيت، كنت نستنى فيك. واش كاين؟ غير الخير. تبعني المكتب، هنا كاين الغاشي. ربيع أني جاي، راني في المكتب. غاشي. أنا جاي. اسمعني مليح السي عثمان، نقدر نتسامح معك في كل شيء، بصح باش تحسبني غافل ولا ما نفهمش هذه ما نسمحها لكش. فاهم روحك السي، واش حبيت تقول؟ واش قلت لي المرة اللي فاتت؟ واش قلت لك؟ قلت لي باللي خلصت ال boucher والحوات. ايه ومن بعد؟ ومن بعد راك كذبت عليا يا سي عثمان. على بالك تبهدلت، ما لقيتش وين نحط راسي. قريب ركعت الحوات باش خلاني نرفد السلعة. بركة ما تكبر في المسالة، ياك مضاني يخلصهم ولا لا؟ ها؟ صرات مرة خلاص حبيت تبني عليها جبل. صح يا سيدي، نسيت ما عليناش، بصح علاش تكذب عليا؟ اسمع، قاتل روحك، قاتل روحك، انا مانيش كذاب، قلت لك فريتها معاهم، فريتها معاهم. على خاطر كنت داير في بالي باللي نخلصهم غدوه من ذاك، هذا ما كان. على بالك الحكاية هذه شحال عندها؟ شحال عندها؟ عندها اكثر من 10 ايام، وانت ما خلصهم، ما صرحتني بالحقيقه. نسيت نسيت، الناس كامل تنسى، سبحان من لا ينسى ولا ينام. ايه، على بالك واش يجيك مليح؟ غدوه الصباح تروح عندهم وتخلصهم، واذا ما راكش قادر اعطيني الصوارد، انا نروح نخلصهم. راني جاي. روح شوف مشتريه، وانت ماذا بك ما تتحركش من هنا، مازال عندنا حوايج نقولهم مع بعض. كهينة. حبسي الخدمة وروحي قعدي هنايا نوريك واحد الحاجة. آه، الله يجعل الخير، انا عدت نخاف من الساشيات. المرة اللي فاتت جبتي لي السيشوار تاعي مهرس في ال sachet، وهذه المرة يا درا، الله يجعل الخير. لا لا، والله غير حاجة تفرحك. يا. نوضي نوضي تشوفي. ها. يا يما شحال شابه. مازال ما شفتيش الاخرين. منين جبتيهم يما؟ شريتيهم؟ ما شريتهمش، البارح في الليل جابهم لي مختار، قال لي وحده ليك، وحده لسيهان، ووحده ليك انتيا، وزاد سلم لي على راسي وطلب مني السماحة على الدواس اللي كان بيناتكم. وراكي فرحانة ياك؟ عمري ما شفت وحده نيه كيما انتيا يما. على بالك على جابهم لك المختار؟ ها. باش تخلي لالا مرتو دير رايها فينا، فهمتي؟ وباش انت ما تزيديش تنصرعي كيما المرة اللي فاتت. يا كاهنه يا بنتي، شحال راسك خشين. مختار راهو ندمان على الضرب اللي ضربك، وتعرفي واش قال لي؟ واش قال لك؟ قال لي حبيت نمد الجبه الكاهنه في يدها ونطلب منها السماح، بصح خفت تحشمني. يا كاهنه يا بنتي، حني قلبك، هذا خوك، يجي نهار اللي تصيبيه. ضحكتيني. هذا اللي قال لك نكويه ومن بعد نداويه، يطيح فيا بندر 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 ومن بعد يجيب لي انا جبه نلبسها، وراسك العزيز ماني حاطتها على لحمي. يا كاهنه ياك على بالك عندي la tension، ما نحملش الزعف. خلاص يما، دوك نهنيك من هاد la tension اللي ضلي تشكي منها. خلاص، انا حلفت برحمة بابا اللي في قبره، يا هاد المرة يجيني واش يجيني، يتخطبني غير نروح نتزوج، نتهنى من هاد الدار. عنده ما عنده، متزوج مطلق، شباب مزعوق، monstre، ان شاء الله ان شاء الله دراكولا، غير نروح معاه ونتهنى. هكذاك انتوما تتهناو مني، وانتي ما نزيدش تطلع لك la tension. الله يهديك الله يهديك يا كاهنه يا بنتي، هذا ما عندي نقول لك. صابرينا، نوضي بنتي نوضي. دتني عيني بلا ما فقت. ايه بصح بزاف عليك، عشية كاملة وعينك في هذا الكتاب. نوضي ماما، نوضي تروحي تريحي في بيتك، هاي نوضي. ما نقدرش يا يما، غدوه ان شاء الله عندي examen، مازال ما كملتش les révisions. بصح هكذا راكي هلكتي روحك، شوفي وجهك كيفاش راهو. نوضي ماما، نوضي تروحي تريحي في بيتك، هيا نوضي ماما نوضي. صح يما صح. اي اي يا ماما، هيا هيا هكذاك. Tapis brûle سي عثمان، حط شيبا. Voilà. Suite à la parole. Suite à la parole. بولنداس يا جماعة. ونروح. ما تربحش يا عثمان. كاري بالي. بلا شك كاين واحد يتبع فيك بالعين. لا يكون غير واحد من جماعتك يتمنى لك غير الخسارة ديالك. ايه سي عثمان، هنا نستناو فيك. تلعب ولا ما تلعبش؟ ها؟ سي عثمان هنا رانا قمرو، كي تكون وحدك خمم. واش قال؟ ايه ندخل. هام خمسة. خمسة تاعك زيد 10. هاي 10 خلصة ونزيد فوقهم يا جماعة 5. هام تاوعك، هام تاوعك، وفوق منهم 5 واحد اخرين. ما يكون غير واحد من الجماعة اللي تلعب معاهم يا سي عثمان. ازربنا يا خويا، ازربنا، نباتو هنا. السي عثمان، السي عثمان، السي عثمان. اسمحوا لي. 5، هام 5. 5 زيد 5. هاك خالص خويا. أو خلصك يا سيدي، خلصك وريلو العمل. عمي. أنا ما تربحش، عندي فول. سي الوردي. اعطيني كارطه جديدة يرحم والدي. معلوم. دوك نجيبها لك. خفوا لنا شوية شوية يا جماعة. شوفي لا تساعدك. اوه ماشي يدك يدو يا سي عثمان. راه مقلق، خليه يدي خليه، راه مقلق. شكون سيكا؟ هو سيكا. ادخل يا سي. نقول لك قهوة سي عثمان. خليه يدخل الله يخليك. ما تسقسيني ما والو، راني عيان ومانيش قادر نتداوس. ما يهمنيش وين كنت، حبيت نعرف حاجة واحدة. ال carnet chèques واش عملت به؟ كان معمر واليوم صبت غير ورقة واحدة، واش درت بالدراهم كامل؟ صحيتي يا لاله، صحيتي. رجعتي ضروك تحوسي في حوايجي. يرحم بابك قولي لي شكون اللي عطاك التسريح؟ شكون اللي عطاك التسريح؟ ايه رجعنا في التسريح، هذه جديدة من وقتاش؟ ياك موالفين نشاوروا بعضنا بعض باش كاش ما نشرو، دراهمي هما دراهمك، واليوم ما قلبت القلبة. شوفي انا ما نعترف بوالو، ما تزيديش تحوسي في حوايجي وهذا ما كان. ودروك اعطيني يمات ال carnet chèques، اعطيني يمات ال carnet chèques انا. هاك ال carnet تاعك وما نسكتش حتى نعرف واش عملت بيه. انا زوجتك ومن حقي نعرف كل شيء. ما كاين والو، راكي غير تعيي في روحك باطل وتاخذي رايي. هدني روحك وخليني نريح على خاطر راني عيان. نقول لك وين صرفت هاد الدراهم كامل؟ في les cadeaux bien sûr، و les cadeaux لي من الوحدة لاله مولاتي. شكون هي؟ ربي اللي عالم. بصح شحال ولا نطلع ونحبط باش نعرف شكون هاد القادره اللي قدرت تتلف راي راجلي حتى ولا ما يعرف يفرق بين الليل والنهار. شوفي انا ما عندكش، انا رايح نبات في الصالون. روح روح، بصح الا ما كشفتكش ما نسماش امينه. نقول لك حاجة، الله يداوي حالك. تاخذي راي يا مدام، تروحي تشوفي كاش psychologue على روحك، طبيب نفساني، على خاطر نقول لك راكي مريضه مريضه. مريضة مريضة مريضة. وشنو زدتي تبعتيني حتى لهنا؟ ما تخافيش ربي؟ ولو كان تخليني نريح شوية ماشي خير؟ وعلاش؟ انا راني مريحه. ما فقش بروحك واش راك داير فيا. تهمل carnet chèques، تدخل حتى يطلع الفجر، ما على بالك لا بيا لا بولادي لا بدارك. ها؟ وكي نحوس نفهم تعايرني باللي انا مريضه. عثمان، ملي بديت تخدم في الليل تبدلت. مستحيل انت هو عثمان اللي عرفتو زمان وعشت معاه سنين. ودروك ما تسكتيش عليا انت، ما تسكتيش عليا، اسكتي عليا.